ولادو بالليل كيتعشاو، عنده جوج دراري والمراه. قال لهم غدا غادي نمشيو نحوسوا. عرفتي الفرحة اللي دخل فيهم؟ ما يعلمها الا الله. سبحان الله. خمسة د المرات كيحلوا الدراري الشرج ما كما طلع النهار من الفرحة. المرأة عاود هي جمعات الدار ناضية صافي كلشي في ال coffre، هو دار ال plein بالليل، ال réservoir كلشي موجود. سمي الدنيا ما كتعيناش. الصباح سيدي فطروا، مازال الشمس ما نقراتش، فطروا ركبوا الطوموبيل plein كلشي موجود تما. ركبات المرأة لقدام، ركبوا جوج دراري اللور، سير على بركة الله وعقلوا على هذه راه زوينة هذه وسهلة. دار marche مشى، ها واحد كيدير له توصل في الطريق، حبس، قال لي اديني معاك السي محمد. قال له ودي ما كانش فين ها المرأة الدراري ما عندي ما ندير لك. قال لي كتعرفني بعدا؟ قال لي لا. قال لي انا هو الدرهم، الدرهم. قال لي الدرهم والله ما نخليك. قال المرأة رجعي عند ولادك، رجعي اللور. طلع الدرهم، طلع ركبوه شاد مرة اتصل بالزوج حبس. قال لي اديني معاك. قال له ودي ما كان فين تكون هاد الدرهم، هاد المرأة الدراري عمرها طول. قال لي كتعرفني بعدا؟ قال لي لا. قال لي انا هو الاورو، العملة الصعبة، الاورو راه اكثر من الدرهم. قال لي الاورو والله ما نخليك، رجع الدرهم، رجعوا اللور. قال لي طلع، طلع الاورو، طلع. دابا راه عنده الاورو والدرهم والدراري وكيسحب واش هو اللي شدها، غير كيضحك حدا البولا. ديما راه التوستوب الثالث حبس. قال لي اديني معاك. قال لي ها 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 فرحان. قال له ودي ما عندي فين ندير لك، ها الاورو ها الدرهم ها المراه الدراري ما عمرك الطوموبيل. قال لي كتعرفني بعدا؟ قال لي لا. قال لي انا هو الدين، الدين. قال لي والله الا انت زوين ولكن ما كانش فين نديرك. باش تعرف اللي تبع الدنيا غايطليها. اللي تبع الدنيا مسالي هو يتوضا ويصلي. دار marche خلاه الدين. هاد الصبح الرابع والاخر. قال لي تصب حبس. قال لي اديني معاك. قال لي ما عندي، ما عندي فين نديرك، ها الاورو ها الدرهم ها المراه الدراري عامرة الطوموبيل. قال لي كتعرفني بعدا؟ قال لي لا. قال لي انا هو ملك الموت. قال لي ملك الموت؟ قال لي ملك الموت. اش كيطلبوا البوليس و gendarmerie la carte grise؟ غادي يطلب، اش غادي يطلب ليه ملك الموت؟ قال لي واش معاك الدين؟ معاك الدين؟ قال لي لا خليته لهيه نمشي نجيبو. غادي يخليه يجيبو ولا لا؟ ربي يرجعوني. لا، ربح ولا خسر؟ خسر. هذيك الآية ديال القرآن اللي قال الله سبحانه وتعالى يوم لا ينفع مال ها الأورو والدرهم ولا بنون ها المرأة والدراري إلا من أتى الله بداك الدين اللي خليتي، إلا من أتى الله بقلب سليم. نفعوه المال، نفعوه ولادو، خسر ولا ما خسرش؟ وهذه هي دابا اللي تبع الدنيا راه يطليها. راه قال الله في القرآن وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ولكن حيدنا يعبدون درنا يعملون حصلنا. الراجل كيخدم ليل ونهار كتقول له أما درا يقول لك والو. شنو راه ما دارش الآية ديال الله يعبدون، دار يعملون، حرفها. واش خلقنا الله باش نخدموا ليل ونهار؟ لا، قالنا نخدموا غير شوية د الأسباب بالنهار وبالليل سباتها، سباتها الراحة أو لباسها النوم، باش نفرحوا نخدموا عاود غدا ونحاربوا الحرام، الريال ديال الحرام باش ما نوكلوش ولادنا وما نقولكلوش. الجلابه دابا هذه إلا فيها 10 ريال ولا درهم ديال الحرام، الصلاة ديالي والعبادة ما دايزاش. والله يسمح لنا، والله يدوزنا بالرحمة ديالو. اللهم آمين. ما إلا كاين المطعم حرام، الملبس حرام، المشرب حرام، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. شكون اللي قال هذا الشيء؟ الرسول صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. قال لي سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه ادعوا لي يا رسول الله. قال له الحبيب صلى الله عليه وسلم اطيب مطعمك يا سعد تستجب دعوتك. كل حلال وطلب داك الشيء اللي بغيتي الله يعطيك. راه مشكله، راه مشكله. وحتى حنا نيت ولادنا الله يهديهم. اللهم امين. راه كاين الزوجات دابا والازواج اللي كيفوتوا الحدود. جبنا وعرفتي ما عندوش، اش غادي يجيب لك؟ ايوا يمشي يشد الرشوه ويكذب ويسرق. ها عيالات الصحابه اش كيقولوا الازواج ديالهم؟ عندكم اتقوا الله فينا. عندكم تجيبونا الحرام، راه نصبروا على الجوع وما نصبروش على العافيه ديال جهنم. لا اله الا الله، لا اله الا الله. السلام عليكم. السلام.